أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد. سيد الكونين ختم المرسلين آخر عمود وفخر الأولين. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد. شد وجودش رحمة للعالمين مسجد اوشد ہمارو یہ زمین. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد. بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. استغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. استغفر الله إن الله غفور رحيم.